خفيف للحراس. سمعت هذه الصفات تتوقع أن أتكلم عن رونالدو أو ميسي. عاد أتكلم عن اللاعب مواليد 22 ديسمبر 1976. عاد أتكلم عن رونالدو لويس داليما الظاهرة. First off, fuck your bitch in the click you claim. Westside when we ride, come equipped with game. You claim to be a player. الأسطورة الإعجازي في كرة القدم. اللاعب غير المنضبط ولكنه في أرضية الملعب يؤدب المنضبط والغير منضبط. أنت متخيل أن اللاعب لعب الأقوى ديربي في التاريخ اللي هو ديربي ميلان، والأقوى كلاسيكو في التاريخ كلاسيكو برشلونة وريال مدريد، كلهم الأربع أندية يحبونه. خلينا نتكلم عن نشأته شوي. في مدينة روي دي جانيور، ما أدري إذا نطقت اسم المدينة صح، بس هذا مو موضوعنا. اللاعب ولد في المدينة هذه وهو فقير كعادة اللاعبين البرازيليين، لكن الفقر لم يمنع اللاعب من إظهار موهبته. ولكن بعد كأس عالم 1994 اللي فازت فيه البرازيل ولكن رونالدو ما شارك فيه، قام النادي الهولندي بيس في ايندهوفن بتقديم عرض إلى رونالدو الظاهرة. بعد ذلك انتقل لهم. في أول مواسم الظاهرة يبدع ويمتع ويسجل 30 هدف في الدوري، مع الوضع بالاعتبار أن البرازيلي كان غايب نصف الموسم تقريبا لمعاناته بإصابة بالركبة. بعد ذلك انتقل الظاهرة إلى كاتالونيا ليقدم أفضل مواسمه ويسجل 47 هدف في 49 مباراة. استطاع الشاب البرازيلي تحقيق مع برشلونة كأس الملك الإسباني وكأس الكؤوس الأوروبية سوبر الإسباني. بذلك الأداء الأسطوري رونالدو الظاهرة لفت أنظار الأندية الإيطالية. بعد عدم استطاع برشلونة التجديد معه، دخل على الخط النادي الكبير الإيطالي الإنتر. استطاع سرقة الظاهرة من برشلونة. في أول مواسم الظاهرة مع الإنتر أبدع إبداع بشكل جنوني، واستطاع على إجبار صحيفة فرانس فوتبول على إعطائه جائزة البالندور. عام 1997 الظاهرة قدم الجائزة في ملعب الجوزيب بنياتزا أمام أنظار الجماهير الإيطالية في مباراة مهمة جدا ضد اليوفي، وبعد فشل الإنتر في تحقيق الدوري الإيطالي السيريا A، لكن قد أنهى الموسم الإنتر بتحقيق بلقب كأس اتحاد أوروبا. نهائي مثير جدا استطاع الإنتر سحق لاتزيو، ولكن في عام 1998 ذهب البرازيلي ليلعب كأس العالم. قدم أداء جدا ممتاز، ذهب بمنتخب بلاده إلى نهائي كأس العالم، لكن بذكرى حزينة زيدان قضى على أحلام البرازيليين وأحلام الظاهرة. بعد نهائي حزين عاد الفينومينو إلى الإنتر، ولكن من أصل 11 جولة غاب عن 7 جولات بداعي الإصابة، وقد صرح آنذاك أن الإصابات في الركبتين قد تكون مزمنة. وبعد موافقة من الإنتر ذهب البرازيلي ليتعالج مع مدربه الشخصي في البرازيل. ذلك تدهورت أحوال الإنتر، طلبوا الجمهور بإخراج رونالدو الظاهرة وبإخراج العديد من اللاعبين والإدارة. هنا قد انتهى فصل من حياة رونالدو الظاهرة، وبقي فصلان، فصل الريال وفصل الميلان، راح تكون بإذن الله بمقطع جاي. متع بهدف أسطوري للظاهرة.